حمزاوي تاخرنا عليك، يمكن نعست. حمزاوي جاي يقول قاعد وياكم حلوة بس انا نام من وقت. بس انت اليوم هم للصبح باقي غير احتفال وتتويج وترتيبات. نعم. بالعادة الابن من يشجع فريق المفروض ابوه يواعده بهدايا في حاله جوية حقق لقب دوري، فشنو اكو هدايا ورا والدك لو كل شيء ماكو؟ iPhone 17 ما اقبل. iPhone 17 ما اقبل والله ماكو اي هديه. لا والله. ليش؟ هو ما يسمعنا. ناشده اي يسمعنا، ناشده منا. قل له بابا الهدية شو تريد؟ شنو الهدية اللي تريدها؟ اي شيء، بس عوف الدبلوماسي، اختار اي شيء حتى تكون حكم على ابوك هسه. والنبي هو ماخذ اعفاء. اي واعفاء. الاعفاء جتك هديته؟ لا. شنو يا احمد؟ صدق احمد غلام حبيبي، اعفاء ابنك بعد شيء اخذ الدوري. شو يسوي لك بعد؟ حكمة ال iPhone 17 ها؟ شيء اكيد من ذيك السنة. زين، اريد اختبرك بما انه انت جوي. اعطيني تشكيلة الجوية، اي.